سلام خاوتي، جعت درت عجة بطريقة جديدة وماشي حارة، même الدراري يقدروا ياكلوها، جات بنينة بزاف. مقلاة تسخن مليح، نحطو الزيت ونديرو المرقاز نقليوه مليح، نزيدو نحطولو بصل نقطعوه على هاد الطريقة ونخلوه يتقلى مليح. هكذا كي تقلى لي المرقاز نحيه ونخليه البصل، نزيد ندير له شوية توم شوية درسة، وعندنا التوابل ملح فلفل كحل كروية فلفل عكري وكركم. نزيدو نحطو لها طوماطيش concentrée، نمرقوها ونعاودو نحطو المرقاز تاعنا لداخل، نخلوها طيب حوالي 20 دقيقة، نديرو لها المعدنوس، نزيدو البيض من الفوق. واش نقول لكم، جات top. نغطيوها ونخلو البيض تاعنا يطيب، ما لازمش يطيب بزاف، نحطو له المعدنوس، وهاي لي كيفاش خرجت العجة، وربي يحفظكم.